السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا في هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله نهار جديد، فيديو جديد على القناة ديالي. نتمنى انه يعجبكم. كنبغي نشكر الناس اللي مشاركين عندي وكيدعموني ويشجعوني، كنقول لكم شكرا بزاف على الدعم ديالكم والتشجيعات ديالكم. ان شاء الله بفضل الله سبحانه وتعالى وفضلكم اكيد غتوصل ان شاء الله القناة الافضل والاحسن. والناس اللي باقيين جداد وباقي ما مشتركينش كنقول لكم اش كتسناو، هبطوا دابا واشتركوا في القناة ديالي. كنقول لكم مرحبا بكم الف مرحبا. اليوم ان شاء الله غديوه بسيطة ديال الناس البساطة. انا شوف هذه ما كندير لكم داكشي البساطة، وحيت اصلا هي اللي كاينه البساطة، ما كاينش حاجة ما احسن منها. اليوم ان شاء الله غنديروا الترده. كيبان لكم الخبز هنا حدايا، صراحة شاط الخبز ما كلاوش داكشي وصافي بغاو يحيدوه. قلت لهم علاش غيضيعوا داكشي، اش نديروا الترده. الترده البنات هي الخبز اللي كيكون يابس، يعني الخبز. شوف الكوكوط، طفي عليها، طفي سير جري طفي عليها. الخبز اللي كيكون يعني كارم، ماشي كارم ولكن صافي بات ولا عنده يومين داكشي، ما صافي طفيتي صافي. صافي يعني ما تضيعوش. بحال هكا كتجي فيه الترده مع شوية العدس والفول والبصله ومطيشه وداكشي، كيجي زوين وغزال وصحية، راه اصلا صحية والله، راه زوينة بزاف. هكا مرة الواحد يبدل، يخرج من داك الروتين ديال الدجاج واللحم، فهمتوا؟ يعني كل مرة بدل ما يدير طاجين ديال الخضرة صحي، يعني يخلط فيه كاع الخضرة، مرة شوية الخبز اللي كنقول لكم الترده. انا غنقول لكم الترده مع نزوق فيها كل مرة وشنو بنادم يدير صافي. واليوم راه السوق راه جابوا الفول الفول، ولكن انا كنت باغا ديك خبز داده، واحد الخبز اللي عندهم كيتباع في السوق سميتو خبز داده، كيجي عرفتي رطب وبنين وزوين. الساعة ما جابوش، ما قلتش ليهم البارح، ما فكرتهمش، وهما كينوضوا الصباح بكري كيمشيو. ايوا هي ديك البنات قاص حالك صافي. وقلت صافي دابا حنا درنا الغديوه ديالنا، غير انا والولاد بحال هكا، انا وياهم غنديروا هاد القصريه ديال الترده. وقلت نشارك مع البنات، انا كنبغي نشارك معكم كلشي، انا ما حد هنا غنشارك معكم كلشي داكشي اللي كنعيشوه، غنبارطاجيه معكم بلا زواق بلا حتى شي حاجة، بلا تبعكيك صافي البنات هادشي اللي كاين. وقلت ندوركم واحد شوية، نخرجكم غير، واخا باقي ما كاينش ربيع بزاف الناس، باقي يلاه بدا كينوض، ما كاينش، كاين غير واحد السيد هنا جارنا اللي زارع شوية القرعة يمكن القرعة ومطيشه، والله ما عرفت. المهم القرعة زارعه، شي اخر متاكدش منه، حيت عنده الماء، عنده البير. حنا الناس اللي كيبغيو يزرعوا الخضرة كيخص يكون عندهم البير، خص يكون عندهم الماء، حيت داكشي كيبغي السقي، فهمتي؟ خويا انا ما دايرش، ما كيزرعش خضرة وداكشي، ما كاينش الماء، الغالب الماء ما كاينش. خص ضروري يكون عندك البير، المطافي وداكشي ما كافيش، كيبغي البير صافي. وواخا الكسيبه راه حتى هي كتبغي الماء وداكشي، ولكن يلاه مكافي مع الكسيبه مع هاد الشيء ديال هنايا. المهم ما نطولش عليكم la vidéo، انا دابا راني غنقرد هاد الخبز هذا وغنديه باش يفور، باش تطلع فيه داك الفوره وصافي. وغنسقي للولاد حين جاهم الجوع، غنسقي ليهم ونتلاقاو ان شاء الله. ملي نسقيها هي راه ساهله، ما فيها حتى شي حاجة، داكشي اللي عندك ديري. انا درت فيها غير شوية العدس، الفول هبطنا سخرتهم الساعة ما لقاوش في الحانوت صافي، درت فيها غير شوية العدس، حتى الحلبة ما درتهاش ما كيبغوش ياكلوها، ودرت فيها شوية البصله وشوية مطيشه والربيع والعطريه وشوية ديال الشحمه. انا ما كناكلهاش، ولكن غير باش كتبنين وكتطلق داك ليدام، حيت هي كتبغي تكون معلكه بداك ليدام، داكشي كتجي زوينة صافي. هادشي اللي كاين، ما نضيعوش نعمه الله، ما نضيعوهاش نعمه الله، ما تضيعش. المهم انا هادشي ما يضيعش، وفي نفس الوقت راها اكله صحية وزوينه. المهم البنات يونس راه كان برا، نخليكم دابا ونرجعوا ملي نبدا نسكي فيها وتشوفها كي تجي كتحمق وبنينه. انا بعدا كتعجبني، كتسطيني احسن اكله عندي بعد زوج ترده وصيكوك، هذا هو الشعار ديالي احسن اكله عندي. يلا البنات منين نسكيها ونرجع معكم. انا البنات كنسقي فيها راه طابت، كنسقي عشوائي يعني ماشي بالضروري تبقاي كديري شي حاجة، عادي كنسقي عادي. وغير كثروا الروان البنات، علاش؟ حيت الخبز كيشرب يعني ماشي تقولوا لا حكا راه كثيرة، هو راه كيشرب. واخا تشوفوه بحال هكا. انا غادي يشرب وغينشف صافي البنات. انا راه ساتو وسميتو، وانا ما دايرة فيها لا فول لا حلبة لا حتى شي حاجة، حيت الفول ما لقيناهش في الحانوت، والحلبه ما كياكلوهاش الوليدات، ما كيبغيوهاش. صافي درت لهم داكشي اللي كاين، شوية العدس والبصله والمطيشه، شوية الربيع، شوية ديال مطشه الحك والعطريه، الزيت، البزار، الملحة، الخرقوم عرق، شوية الخرقوم ملون، سكينجبير، شوية تحميره، وشي شوية ديال الشحيمه. كانت عندكم ديال الشحمه مذوبه ديروها، ما كانت عندكم باقا مذوبه شي لوحوها دغيا كتذوب مع الطياب داكشي راه كتذوب. المهم البنات هذه هي غديوتنا البسيطة وشاركتها معكم. الصراحة انا كن partager معكم اي حاجة، ماشي بالضروري نقاده ولا شي حاجة، اللي كاين كن partager معكم، حيت نتوما خوتي والعائلة بحال العائلة ديالي، يعني عادي حنا ما بيناتناش كما كيقولوا. المهم البنات نمشيو نتغداو دابا حيت الوليدات ضرهم الجوع، ونتلاقاو ان شاء الله نوريكم شي حاجة هكا على برا كيفاش داير الجو وداكشي. دابا راه الضبابه، كاين شوية البرد تحرك، ما كاينش الشميشه، وكما قلت لكم الربيع باقي ما نايض، ولكن مع ذلك ندوركم واحد شوية هنايا تشوفوا الاجواء كيفاش دايرة. يلا خليكم معايا. هانتوما بعد كما قلت لكم راه باقي الناس راحاتين، ولكن باقي الربيع باقي ما ناضش. الله يرحمنا مشي شتيوه. ها هي الدار ديال جده الله يرحمها، ها هي بقى فيها غير جوج خوالي هما اللي بقاو فيها. ها هي الدار ديال خالي هذه. صافي هنا حاشاكم غير هاد الحمير. صافي هنا تبينه، هنا كاين هادوك النعاج، جيت تشوفوهم هما هما مع شفتو كيشوفوا فيا. كاين البرد البرد. صافي ها هي دار خالتي هي هادي. لكم واحد السيد هنا، هذا واحد هذا الفران مصوبينو بالتراب كيطيبوا فيه الخبز. نوريكم هنا واحد الناس، وقيلا غندوز من لهنا احسن. هنا الناس، واحد الناس دايرين ثاني الكرعه، هنا ما كاينش مين نخرج. هذا الحمام البنات غيبان لكم بحال هكا الحيط هنا، هذا الحمام كيعوموا فيه وكيبقى داك الدخان كيكحل داك الحيط. صافي واحد السيد هنا زارع القرعة وداكشي، اللي بغى القرعة كيمشي ياخذ من عندها. شبعانين القرعة هنايا، القرعة. واحد الجو زوين زوين، واحد الجو زوين. راهي البنات باش نقرب ليكم باش تبان ليكم. نمشيو كيبغيش نهبط على الحبس نوريكم. انا اللي غادا وسط الحرث. بغيت غير نوريكم خبر كاين تما وكنجي نتصور، لكن انا غنوريكم كيجنيو منا. واقيلا البنات واقيلا كيجنيو منا هنا. راه هذا الرفان ديال التراكتور كان هنا. هاي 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 شتا شتا ما شافنيش. كايناش جنينة كيجنيوها. هاد السيد حيت عنده البير، راهو شي البير هو هذا، شي علاش كيسقي. صافي راهي الدار ديال خالتي. جنين. ها البنات هانتوما شوفوا قلت لكم راه كيسقي. الدنيا زوينة هنا البنات. واخا كاين البرد ولكن غاديين يسرحوا مساكن. حنا هنا عندنا احربي، حنا عندنا هنا العائلة كلها دايرة كاع ولاد خالي لتحت، يعني حنا فهمتي هاد الناس هنا ورانا بعاد علينا.